السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي في قناة نور البيان لتفسير الأحلام والعلم الروحاني. إذا عجبك الفيديو دوس لايك واعمل اشتراك في القناة وفعل زر الجرس ليصلكم كل جديد. نحب ننبه إن في ناس كتير بتشتكي من إن الفيديوهات اللي بنعملها مش بيوصل ليها إشعار رغم اشتراكهم في القناة. يا ريت يا جماعة نلغي اشتراكنا في القناة ثم نعيد الاشتراك مرة أخرى ونفعل زر الجرس على الكل ليصلكم كل جديد. أصدقاء نور البيان، أهلا بكم في فيديو جديد وسر من أسرار مملكة نور البيان. وهنتكلم النهاردة عن نور البيان. كالعادة نأتيكم بكل ما هو جديد وموثوق بنسبة 100%. اللي عنده أي سؤال يخص العلم الروحاني يتفضل يكتبه في التعليقات. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.